سلام اخواتي، كيفكم؟ ان شاء الله يكونكم بخير. معكم بسام توك وجيتكم بفيديو جديد. قبل ما نبلش الفيديو like و share و comment حلو مثلكم، ويلا نبلش الفيديو. اخواتي رمضان كريم عليكم وعلى الجميع يا رب. مثل ما بتعرفوا عملت مسابقة بقيمة $500 لاكثر ناس متفاعلين عندي على يوتيوب، فتفاجأت انه ما فيه التفاعل الكبير، يعني بس 4000 comment اسم الله. فانا حكيت لكم على غيبتي وحكيت لكم على الاعمال اللي بدي اعملها ان شاء الله. هاي ال $500 مني شخصيا هدية لاني طولت لنشرت. طبعا قلت لكم شو الاسباب وشو اللي صار معي، ضغط، سفر، الحادث اللي صار بتركيا، حتى مشاكل اهلي اللي صارت بلبنان، وانا كل يوم بدولة، فما حسنت استمر من بداية رمضان. انا معروف بسام توك من بداية رمضان ببلش مسابقات، فما حسنت الا لبعد 15 رمضان. على كل الاحوال ينعاد عليكم وعلى الجميع بالصحة والعافية يا رب. اخواتي هلا راح نعرض اسماء الرابحين من الكومنتات بالفيديو الماضي ليوتيوب، okay؟ وانا عملت مسابقة جديدة. هذا الفيديو راح اعلن اسماء الرابحين من المسابقة الماضية، وراح اعمل مسابقة، يعني شروط المسابقة بهذا الفيديو على $1000 مقدمة من شركة السفير للعقارات بجميع أنحاء العالم. يعني هاي مش مني، هاي من شركة اسمها السفير. فأنا هديتي راح تكون على العيد، هلا هاي من شركة السفير. فشركة السفير حاولت تتبرع ب$1000 راح وزعها للأشخاص اللي متفاعلين عندي على الفيديو هذا اللي عم ينشروه هلا. فهذا الفيديو راح أعلن فيه أسماء الرابحين من الفيديو الماضي اللي هن اثنين، شاب وصبي، بقيمة $500 موزعة على اثنين. شروط المسابقة لهذا الفيديو انك تشوف الفيديو كامل وتكتب comment، ال comment هو بأهلك انك تفوت السحب. طبعا شو بدك كومنتات تكتب، على وقت تكتب 1000 comment، كل ما كتبت اكثر كل ما صارت نسبتك بالربح اكثر. وانا وقت بدي صفي الكومنتات بدي يكون عندي فوق ال 5000 comment لحتى اصفيهم. فجيش بسام توك والجدد اللي بدهم يجوا ينطلقوا بالكومنتات، بدي comment و share، اكثر ناس متفاعلين عندي طبعا comment و share و like، اكيد بيكونك اكيد مشترك بالقناة هون، مشترك بقنواتي التيك توك والانستا، كلهم راح اترك لكم اياهن بالوصف. okay اخواتي، بدي يكونك مشترك يوتيوب وتيك توك وانستا، تكتب comment هون، وان شاء الله بعد يومين راح اعرض اسماء الرابحين هون واعمل مسابقة جديدة. طبعا من هلا لنهاية شهر رمضان المبارك راح اعمل مسابقات. okay، هذا الفيديو راح ربح اثنين من المسابقة الماضية، من الفيديو الماضي sorry، وراح اعمل مسابقة بقيمة $1000 مقدمه من شركة السفير للعقارات بجميع انحاء العالم. okay اخواتي، فهذا الفيديو هلا راح اعرض اسماء الرابحين. مثل ما قلت لكم شروط المسابقة بدي ارجع اعيد مشان اذكركم انه تشوف الفيديو كامل ويكونك مشترك على يوتيوب وعلى تيك توك وعلى الانستا، كلياتهم نفس الاسم بسام توك بال English او بالعربي بيطلع لك يوتيوب تيك توك انستا. okay اخواتي، هلا هاي الشروط الاساسية. الشروط الثانية بدي تتفاعل على الفيديو هذا، تعطي share، كذا share بدك توزع، وتعطي like، وكونك مشترك بالقناة، واكتب كومنتات يا كبير قد ما فيك اكتب كومنتات انت وشطارتك. طبعا ما تضل موجود بالفيديو وتكتب كومنتات، okay؟ هيك البرنامج اللي بدي اسحب اسماء الرابحين بيرفضك، بدك تطلع من الفيديو وترجع تفوت بعد شوي، يعني بعد دقيقتين او ثلاثة اللي هو، وترجع تكتب 10 15 comment وتطلع اللي بدك اياه. هون عندي برنامج الكوبرا باك هو اللي بيختار الاسماء، يعني انا بحطه قدامكم وبعطيه enter، هو بيبرم بيوقف على 10 اسماء، كل شخص راح يربح $100. الفيديو بعد بكره راح ينتشر اسماء الرابحين ان شاء الله. هذا الفيديو اليوم انتشر، راح نعرض اسماء الرابحين، راح رد عيدها من كثر ما بحكي كثير بدي ارجع عيدها. okay، اثنين، وراح اعمل مسابقة جديدة اللي بحكيها هلا هي بقيمة $1000 مقدمه من شركة السفير. okay اخواتي، فهلا راح نعرض اسماء الرابحين من الفيديو الماضي. طبعا سحبناه من شوي. طبعا الفيديو الماضي حكينا على اكثر اثنين متفاعلين، طبعا اللي اكثر ناس عملوا شيرات، طبعا اللي اخترتهم انا هون اكثر شيء عاملين share و comment. okay، هلا بجوز واحد عامل شيرات كثير بس ما عامل كومنتات قد الاثنين اللي اخترناهم. okay اخواتي، فهمتوا؟ وصلت الفكرة؟ طبعا الرابحة الاولى هي دانا دانو. وطبعا الرابحة الاولى اللي اختار الكمبيوتر هو اللي اكثر ناس متفاعله عنده من الشيرات والكومنتات ومن عدد المشاهدات اللي فايته. طبعا في برنامج ببين عندك كل شيء تفاعل على الفيديو. okay اخواتي، دانا دانو، صار لي متابعتك شي سنتين من اول ما فتحت قناتك، ربي يقويك يا محترم، بحب فيديوهاتك، الله يسعدك يا رب. تسلمي لي يا رب دانو، الف مبروك $250 مقدمين بسام توك. طبعا اذا شفتي اسمك هلا تتواصلي معي على الانستا خاص وتكتبي لي رقم هويتك او اسمك على الهوية، اذا انت كنت صغيرة اسم هوية بيك، خيك، خطيبك، المهم بتم التحويل $250 ان شاء الله وين ما بيكونك باي دولة في العالم. الف مبروك دانا، وان شاء الله بتصرفيها بالهنا يا عيوني. طبعا اسماء الرابحين، الاسم هذا بده يكون تتواصل مع انستا، معك اسبوع من تاريخ نشر الفيديو لتتواصل مع انستا، اذا ما تم الرد من قبلك بدي اضطر اعطي الجائزة لشخص ثاني. okay، معك اسبوع. الرابحين اللي بتسمعوا اسمائهم هلا يتواصلوا معي من تاريخ نشر الفيديو لبعد اسبوع ان شاء الله. بحق لك تتواصل معي بعد الاسبوع، بدي اضطر اعطيها لاشخاص ثانيين لان نحن على فترة عيد هلا. okay، دانا دانو الف مبروك، 250 دولار مقدمه مني شخصيا على غيبتي الطويلة عنكم على يوتيوب. okay، وبنصح اخواتي اي شخص مشترك بالقناة او اي شخص مشترك بالمسابقه يشوف الفيديو، ما خسران شيء، ممكن يطلع اسمك الربحان وتطول لتحكيني بعد اسبوع تشوفه مثلا، بيكون خسرتها وانا اعطيتها لشخص ثاني. فالاسماء اللي بدي يطلع اسمائهم بتمنى الكل يكونوا موجودين ويتواصلوا معي على الحارك، يصوروا لي التعليق اللي كتبوه هن باسمهم وكل شيء، ويرسلوا لي اياه. مجرد ما يرسلوا لي اياه انا عندي على البرنامج ببين عندي انه هذا هو صاحب التعليق النظامي. يعني لا يطلع ناس يتفهمنوا يعملوا نفس اسماء الرابحين كحساب وهمي ويبعث لي، انا راح يبين عندي كل شيء. على فكرة يا ما صاير معي هيك شغلات، يا ما بالمسابقات الماضية ناس باعتين لي اسماء الرابحين وهن ما يكونوا الرابحين، فورا بيشوفوا على الفيديو بفوتوا بيعملوا حساب وهمي وبيكتبوا لي على انستا انه انا الربحان. طبعا مجرد ما يقول لي انا الربحان انا من عندي بعطيه كود لصاحب ال comment الربحان بعد ما يتواصل معي مشان يعطيني الكود، يعني الكود عبارة عن 9 ارقام. فما حد يتفهمن، بعرف اذا انت ربحان ولا لا من ارسال الكود لإلك بعرف. طبعا الكود بيجي على البريد الالكتروني تبعك يلي بعت منه ال comment. okay اخواتي، ف ما حد فهمني كثير اخواتي. والرابح الثاني ب 250 دولار هو مجد M، يعني مجد بالعربي حرف M. هي صورته. الرابح الثاني مجد M، مجد M، الف مبروك مجد، وان شاء الله بتصرفها بالهنا. ما بعرف شو جنسيتك، سوري، لبناني، عراقي، اردني، الف مبروك شو من كانت جنسيتك، هاي انت تفاعلت معنا كاكثر عدد شيرات واكثر عدد كومنتات. الف مبروك مجد، 250 دولار ان شاء الله بتصرفها بالهنا. والله على راسي يا كبير، احلى زلمة والله، ينعاد عليك يا رب. والله احلى شيء انك بخير، الغيبة يا بالتوفيق حبيبي، حبيبي يا مجد، الف مبروك 250 دولار ان شاء الله بتصرفها بالهنا حبيب قلبي. مثل ما قلت لكم اخواتي، اكثر ناس متفاعلين عندي كشيرات وكومنتات ومشاهدات. هلا في ناس كثير بدها تعترضني انه انا عملت كثير كومنتات وبين عندي كثير كومنتات. okay، بجوز انت عندك 500 comment بس مانك عامل مشاهدات 200. انا هدول الاسماء اللي اخذتهم ما انا اخذتهم، الكمبيوتر هو اللي اخذهم كاكثر ناس متفاعله. يعني هذا مجد بجوز هلا مجد تقريبا فايت اكثر من اكثر، تقريبا مجد فايت على الفيديو اكثر من تقريبا 150 مرة، ومشارك الفيديو تقريبا شيء اكثر من 60 70 مرة. يعني هيك الكمبيوتر بيختار اكثر ناس مشتركين، يعني مشيرين، واكثر ناس كاتبين كومنتات وفايتين على الفيديو وطالعين. لان كل شيء عندي تحليلات القناة ببين مين فايت على القناة ومين طالع بفترة المسابقة، اللي هن مجد ودانا دانو. الف مبروك، 500 دولار موزع على اثنين، ان شاء الله بتصرفوها بالهنا. فاخواتي هذا الفيديو الكم انتم بدكم تقرروا اذا انتم ربحانين ولا لا. ما بدكم مصاري على العيد، هاي مقدمه من شركة السفير. الف مبروك لكم، انتم شطارتكم، كل ما بتعملوا share للفيديو وكومنتات ومشاهدات للفيديو كل ما زاد فرصتك بالربح اخواتي. okay، فجيش بسام توك والجدد اللي بده يجوا انطلقوا. فمثل ما وعدتكم اخواتي، من هلا لاخر يوم بشهر رمضان المبارك راح اعمل كل يوم مسابقة. هذا الفيديو نزل، ربحت ناس من الفيديو الماضي، وهذا الفيديو في عليه مسابقة، فتفاعلوا هون واحرقوا اخت الكومنتات، وان شاء الله بيكون لكم نصيب.